الحوار بين السيدة سكينة والامام العباس. اعطونا مجال. تقول له يا عم ما اريد الماي طولك عم رواني. ياسر الحميداوي. يا عم ما اريد الماي طولك عم رواني، اخاف لا رحت عبا وصير لك سبباني، اخاف لو رحت عباس وصير لك سبباني، شقل لك سكنه قالت لو اعيش بهم واحزاني، شقل لك سكنه قالت له واعيش بهم واحزاني، اصبر حاجة النسوان انتظر يا عمي وتان. عوف الجود وضم السيف، وعوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، تريض يا العباس، عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، هياك تريض يا العباس، عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، مش وياهم، روح وياهم. عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس غفر. اي يبا هذا عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، اي باشا عوف الجود وضم السيف، تريض يا العباس تريض، تريض يا العباس، عوف الجود وضم السيف، عوف الجود براسك، تريض يا العباس تريض، عوف الجود. ايوه شكرا ابو فاضل. يقول يا عم سكنه ما يحتاج اتريض على العيلة، يا عم سكنه ما يحتاج اتريض على العيلة، راح الشط ربع له واطلع روحه واحكي له، راح شط ربع له واطلع روحه واحكي له، اقول له شلون كاتب خلب مايك شنهي الحيلة، اقول له شلون كاتب خل بمايك شنهي الحيلة، اقول له الماي ماي حسين واشرح له بتفاصيله، اقول له الماي ماي حسين واشرح له بتفاصيله، هذا الماي وهذا الخير، وهذا الماي وهذا الخير مسجل ملك الزهرة، الزهرة هذا الماي وهذا الخير، هذا الماي وهذا الخير، هذا الماي وهذا الخير، هلا هلا الماي وهذا الخير، هذا الماي وهذا الخير مسجل ملك الزهرة، هذا الماي وهذا الخير مسجل ملك الزهرة، ماي وهذا الخير، هلا هذا الماي وهذا الخير، هذا الماي وهذا الخير مسجل ملك الزهرة. حيو حيو نزل تربات الاسد جبلي فضها بعد الزينب من طوعت الجيش راح يحوس، نزل تربات الاسد جبلي فضها بعد، والنعم من ابو فاضل الزينب من طوعت الجيش راح يحوسه، شنو يا ماي العذب طلب شيكونه صعب، وشنو هو راح اهوس من نطب وسمعوا يخت الهوسه، راح اهوس من نطب وسمعوا يخت الهوسه، والشط العطش زينب هو الشط العطش وين يضم روحي، الشط العطش زينب وين يضم روحي، شط العطر زينب، شط العطر زينب، وين يضم روحي، شط العطش زينب، شط العطش وين يضم روحي، شط العطش زينب، وين يضم روحي، شط العطر زينب، وين يضم روحي، شط العطش زينب، وين يضم روحي، شط العطش زينب. شط العطش وين يضم روحي شيحش، وين يضم روحي شط العطش هاشم، ضم روحي شط العطش زين، وين يضم. حيهم حيهم، ها. ايه. يقول سمعت الحرة الحكي، كلمات خادم الحسين ياسر الحميداوي. اجو. النهاري ناحية العدل. سمعت الحرة الحكي، من الفرح شبعت بكي، هالهلت لو من تجي على الشقرة الكافل، صعد على الشقرة ونوى، وشايل بجف اللوى، وصاح وانسد الهوى بينا وين العايل. هو الزلمة البيكم يبرز، هو الزلم، هو الزلمة البيكم يبرز، وخلي يرفع لي الزلمة الفئة، خلي يرفع لي، خلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز، زلمة البيكم يبرز، خلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز. لا ما اقدر. زلمة البيكم، وخلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز، زلمة البيك، وخلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز. وخلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز، خلي يرفع لي الزلمة البيكم يبرز. حيهم حيهم. فتح.